اوسخ من كده يعني. مفيش، الله اوسخ من كده حلو، مفيش، عمري ما شفت اوسخ من كده، هعملها كمان سندوتش عمري ما شفت اوسخ من كده مفيش، بقى جميلة كده اوسخ من كده مفيش، عمري ما حلو. فين شفت جعان؟ اوسخ من كده. والله هجيب لي عيش حلاوة ولا اديني عيش؟ ربنا في بلدكم يا وسخين نعم جعان انتوا، ربنا في بلدكم يا وسخين انتوا. ربنا